ناولو رئيس le futur président، رئيس تاع شباب القبائل، ممكن يوم 25 جانفي. معارض تاع الشخص، تاع انسان، تاع شريف حناشي. انا كنت يعني ضد طريقه التسيير تاعو، طريقه يعني المعاملة تاعو داخل النادي. اما فيما يخص يعني شريف ملال، نطرح له سؤال برك: est-ce que vous avez libéré le capital؟ Ça y est، c'est fait، vous avez libéré le capital. ان شاء الله. Le capital، vous avez ouvert le capital. Non. Vous êtes majoritaire. Vous allez injecter de l'argent. Bien sûr, augmenter le capital déjà, après نديروا l'ouverture du capital. شحال راه ال capital actuel؟ ما نحكوش على ال capital actuel، mais حنا متفاهمين مع. لو كان نقول لك شحال راه؟ لا. خلي ما بينا يقولنا، تفضل. تشوف ال capital par rapport les dettes، ما نهضروش، ما كاع toutes les sociétés algériennes رايحين يحبسوا. حنا رايحين نطلعوا ال capital parce que تشوف ال capital social و les dettes. شحال راهو ال capital سي جمال مناد؟ نطلعوا parce que. شحال طلعوا؟ قول لنا قبل شحال راهو باش نشوفوا. شحال راه؟ راه مليون دينار. رايحين نطلعوا. 100 مليون. JSK capital social تاعها 100 مليون دينار. 100 مليون سنتيم بالخيطر. مليون سنتيم. toutes les sociétés algériennes. Capital مليون دينار. الفرق رايحين يتسيرين 30 مليار. شيباني تاعي ولا président تاع JSK و ça y est، راه داس 100 تبيع l'auto تاعه ويجي. La JSK avec toute son histoire، avec les titres اللي عندها et tout، capital social تاعها لازم يكون فوق. واللي يجي يجيب الاموال تاعو تاع الصح، تاع الصح، ماشي بالمال بالهضره برك، لازم بالمال تاع الصح، il injecte de l'argent vrai. انا قلت ما ندخلش tant que ما نديرش دراهم في ال compte، ما ندخلش، ما نجيش. انا باش نجي directeur ما نجيش. انا j'ai exigé، j'ai des garanties من CSA، من les actionnaires ومن ال commissaire aux comptes، voilà، sinon je viens pas. ان شاء الله تصدق، ان شاء الله تسلكوا الفريق. علاه نجي. ان شاء الله، ان شاء الله.